راني رجعت لكم، مرحبا بكم، السلام عليكم. راني رجعت لكم في النهار الثاني تاع ال week-end، اليوم الحد. يعني راني حابة نصنع شوية فطير، خبيزات فطير. وهذا الفطيره صدقوني اذا رايحين تجربوها ماكمش رايحين تستغناو عليها خلاص. شوفي بنينه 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 فوق ما تتصوري، وبمقادير يعني بسيطة. عندنا لهنا رطل فرينه، وعندنا 120 غرام تاع الزبدة. اديري الزبدة، وعندنا مغرفه تاع السكر، وعندنا مغرفه صغيرة تاع خميره تاع الحلوة، ومغرفه تاع la vanille، وشوية تاع الملح يا عينك يا ميزانك. وعندنا داك الكاس، داك الفنجان الكبير تاع الحليب. علاش نستعملوا السكر في الفطيره؟ نستعملوها باش هذيك الفطيره تجي مجمره، كي طيبيها تجي محمرة، يعني ما تجيش هكذاك، تجي سهلة في التحمار. هادو من المقادير ديريهم كاع مع بعضيهم بعض. دخلي الزبدة، انني ما درتش المارغرين، ما نكذبش عليكم، parce que واقيلا المارغرين ما تجيش بها مليحة. اذا ما عندكمش الزبدة تاع الحلوة ولا ما عندكمش الزبدة عادي ديروها بالسمن، ما كاش مشكل، جربوا بالك بالسمن تجي مليحة. درت انا بالزبده spéciale تاع الحلوة، يعني جات بها روعه. مع درت لها مغرفه سكر. شوفي ندخل هذاك السكر وديك الخميره تاع الحلوة مغرفه، و la vanille والملح والزبده، نحكهم bien bien ما بين يديا حتى ندخلهم كاع، نبسسها كما نقولوا حنا بالجزيريه، يعني ندخل كاع التبسيس فيها مع بعضها بعض. ومن بعد نبدا نلم فيها بالحليب. والحليب عينك هي ميزانك، ماشي شرط ديري كاع هذاك الحليب. كاين الفرينة اللي تشرب وكاين الفرينة اللي ما تشربش. هذا الفرينة اللي راني ندير فيها هنايا، هذا تاع هذه تاع الخبز، انايا ما تشربش الماء ولا الحليب ولا، انا ندير لها هي تزيد تنشف، يعني تولي يابسة. ما تديش كديري la recette لازم تزيدي فوق حقها. وكاين واحد الفرينة bonne qualité، هذيك لا لا يعني مليحة. alors عينك قلت لك هي ميزانك، ملي كديري الحليب يعني تشوفيها ولات طرية وتلمت خلاص. بعد ما حكيتها ما بين يديا مليح مليح، دوك هذيك نبدا نلم فيها بالحليب. قلت لك ديريها وجربيها وشوفي ورجعي لي خبر، ما تبديت كاع ما تستغنيش عليها. هذه انا كليتها عند وحده حبيبتي واسمها امينه من بليده، حبيبتي وجارتي وصديقتي ونحبها بزاف بزاف. او هي وشنو ديري لها الزرارع، mais انا ما عنديش. ديري لها حبه حلاوة، ديري لها السمسم، ديري لها السانوج اذا كان عندك، تجي فيها واحد الروعة. انا درتها هكذا وخلاص، خفت ولادي ما يحبوش ياكلوها ثاني بالزرارع. البارح درت لهم داك الكروكي، يعني ماشي بزاف، بسلامتهم كلاوه خلاص. اليوم قلت لهم ندير لكم هذا الفطير ونشارك معايا المشاهدين تاوعي. نتمنى يعجبهم ان شاء الله هذا الفيديو، نشاركهم معاهم معليش لا. وشوفي وهذه انايا بعد ما طيبتها ووجدتها ولادي درتها مع العشية، ولادي شربوا بها قهوة وكلش. حنا النهار دوكا بدا عندنا قصير، شربوا بها القهوة. انا باش وسيت الفيديو. شوفي انايا هنايا حنا النهار عندنا قصير، دوكا ديك راهي الزوج وقريب تقدري تقولي 3. دوكا كي راني ندير في 3 خلاص 3 وراح يجي المغرب. حنا عندنا دوكا يعني بدلوا الساعة، يعني كانت نقصوا ديك الساعة اللي كانت، خاطش علاش النهار ولا يولي قصير دوكا. شوفي دوكا ديك هاد العجينة انا نقسمها على 3، على 3 على حسب انا حنطيبها في المقله تاع الطفل تاعي. عندي مقلة ثقيلة ثقيلة ثقيلة، هذيك نطيبها فيها ونحطها ترتاح 15 دقيقة. شوفي العجينة، شوفي حبه خبز ولا معارك ولا فطير ولا ذيك الملويه ولا كيفاش يقولوا لها، شوفي ولا الحلوة، شوفي ديما تخليها ترتاح. قسمي ذيك العجينة ترتاح، قسمي تجي روعه، تجي روعه ما كاش، يعني ترتاح وتجي طرية وتاخذ راحتها، ماشي زعما تعجنيها من وتروحي تخبزيها من، هذه ما كاش كاع منها. تخليها ترتاح دوكا واحد 15 دقيقة ولا 20 دقيقة. غطيها وحطيها à côté على جهه، روحي ديري حاجة واحدة اخرى، وجدي قهوه، وجدي لاتاي، حطيهم فوق الطابله هكذا. كانت عندك حاجة واحدة اخرى روحي تخدميها، تعاودي ترجعي ليها تصيبيها يعني ارتاحت bien comme il faut، تعاودي تحليها. شوفي هذاك الكاس تاع الحليب انا ما درتوش كاع، ما درتوش كاع هذاك الكاس تاع الحليب، هي من المقادير الاخرين درتهم كامل. شوفي والعجينه جات طريه، شوفي نحط يدي يعني ما شاء الله. ودوك هذيك نزيد نخليها ترتاح، قلت لكم واحد 15 دقيقة 16 دقيقة يعني، ونعاود نولي ليها نحلها ونطيبها كما دوك من بعد تشوفوني. يعني تجي المذاق تاعها ما تتصوروش كيفاه. هنايا كما تعرفوا بعد ما ريحت لي ديك العجينة 16 دقيقة ولا 15 دقيقة، انا حطيتها 15 دقيقة ولا اكثر، جيت ليها حليتها على ثلاث خبزات. شوفي خبيزات ماشي خبزات، خبيزات والله. حليتها كما راكم تشوفوا بو عليا شرقت. ودوك هاتيك نجيب المقله نديرها تسخن. هذا المقله قلت لكم القاعة تاعها ثقيلة ثقيلة ثقيلة، وهذه la cuisinière عنده spécial، ماشي اي كسرونه طيبي فيها ولا اي طنجره طيبي فيها، ولا عنده كسران spécial، طنجرات spécial، مقالي spécial. لو كان زعما تجيبي له اي مقلة ولا اي طنجره ما يحبش يمشي، تشعليه يطفى وحده، تشعليه يطفى، حتى تجيبي له وحده تكون spécial باش يمشي. انا حطيت هذا المقله تسخن على نار قليله، درتها numéro 7 باش ثقبها كاع بالفرشيطه باش ما تكونفلاش بزاف. هي ما تكونفلاش، mais راني مرقتها، ما ترقيها رقيقه رقيقه، ما تخليها خشينه خشينه باش تخرج لك يعني روعه. يعني كي هكا تشوفي فيا يعني تكون واحد 1 سنتيمتر ولا هكذا مليمتر، يعني مليمتر ولا ونص، يعني ما تكونش. كنستناو ونشوفو كيفاش طيب هاد حتى من بعد كي تخبزيهم تحطيهم في دوك، تحطيهم راهم يرتاحوا هكاك وراهم يستناو. سبحان الله العظيم، ديما الخبزة الاخرى اللي ديريها الاخيرة طيبيها اللي تخرج روعه، اللي تخرج كاع. السلامة وفي الملتقى و bye bye.